حبس ما تزابي هاك بلا تيفي، جدو حسن مديقيزي هب العباد باد باد بلاك تراطي، كاميرا كاشي وفي البلاطو رايدين كار. معانا ديفولي يشوفوا زومي، قعدة ولعبة حكاية الورد شعلت نار نار نار. بسم يا خالي كاميرا كاشي، جدو حسن. لا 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 خافت من هذيك، خافت نقطة نظام، نقطة نظام، نظام. شاك دير تصوتي وحدك. توشيها توشيها. لا بعد ابي خلينا نهضر معاك. توشيها وراك عايش انت في غابه في la jungle، وراك عايش برك نكسر لها رجليها. ما تحشمش. كيفاش؟ نقطة نظام. ما تحشمش واش؟ بعد ومن بعد ما تقادروش، هي ما تقادروش واش راح دير؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في عدد جديد. الوسيط، الوسيط نتمنى ان شاء الله نكونوا واسطة تاع خير ان شاء الله، mais ولكن محال نكونوا واسطة تاع خير بلا l'invité تاعنا. L'invité تاعنا اليوم انسان عزيز، وكي نقولوا الشاب رشدي نقولوا la old school. مرحبا بك رشدي. ربي يخليك خويا بك. سعاد انت عيطينا الحصة تاعنا وحنايا ما بخلناكش، جينا شفنا le cas تاعك، عندنا فيتيال عليك، درنا تحريات ودرنا ودرنا ودرنا، vraiment جندنا وجا une équipe technique عليك. انا حنبعتك تشوف VTR جبناه على سعاد كيفاش راهي عايشه، كيفاش خلصت عليها. ابعث لي. هنا رانا متواجدين في عين المكان. هنا كاينه une dame اللي عيطت لنا، apparemment راهي كيما نقولوا حنا مقهوره، معليش، واسمها مدام سعاد. السلام عليكم. سلام، مرحبا بكم. الله يحفظك. واش نقول لك الاخت، انتيا عيطينا وكنتي تنسيستي. شحال ولا ننسيستي وشحال ونحوس عليك. الحمد لله يا ربي كي جيتوا عندي، وان شاء الله يا ربي نحط لكم القضية تاعي بين يديكم ويفرج ربي بربي ان شاء الله. شوف قلبي راهو معمر، واش نحكي لك قليل. خالتي سعاد بعد ما توفى زوجها لقات روحها هي وبنتها مرميات في الشارع، واللي رماها هو اخوها العزيز. حنا مرت ورد كبير خلاه بابا وستولى عليه خويا دا كلش. وسيتي هضرتي معاه، رحتي ليه؟ رحت ليه، رحت شكيت له، قلت له راهو الزوج تاعي توفى ورماوني وكامش. حكم ولده جبدني وطبعني في الزنقة، قال لي خرجي ما تسالي والو. ضربك؟ شوف واش دار لي. وفوق هذا الشيء زادت عرضت خالتي سعاد للضرب من طرف وليد خوها. أنا حاب المشاهد الكريم يشوف انت وين كي ساكنة. تفضل تفضل. خالتي سعاد مسكينة، ناس مؤمنين هما اللي بناو لها هذا الدار الفوضوي. كيفاش شفنا الحياة تاع خالتي سعاد، كيفاش تبدلت حياتها رأس على عقب. رشدي واش تقدر تقول لي؟ الله يا خو غير سامح. كاع تما livret de famille كلش حاكمين، ما عندي حتى حاجة تتبت، ما عندي والو، ما عندي حتى ورقة يا ربي سبحانه. معليش رشدي، انا حنوري لك تشوف ال VTR تاع normalement مدام سعاد كيف راهي عايشه وحقها وين راه. هناك حتفهم بزاف الحكاية. ابعث لي. كيما شفتوا مقبله وين رحنا لهذيك المراة مسكينه وين هي ساكنة، المندبه الكبيرة. ديروا في بالكم بلي المراة هذه normalement راهي ساكنة هنا. ايه oui يا رشدي راك متاثر بالوضعيه تاع سعادة، غاتك مسكينه. هيا شوف يا رشدي شوف. خوها قال لك انسان مولا خير، mais دوك نشوفوا المولا خير هذا. اروح كاميرا مان، راك تشوف المابر هذا غالي على البراكه تاعها. ما نعرفش نرحمو، mais لازم نجيبو البلاطو، لازم. السلام عليكم، اهلا خويا العزيز، واش راكم؟ لاباس bien؟ دار عمي عبد الرحمن. نعم. الشيخ باباك دومونداوه، حبوا يشوفوه في الحصة تاع خير parce que باباك دار حاجة مليحة. ربي يحفظك. انا هنا خويا، انا هنا، y a pas de problème. صح اخويا. سعاد كونفوكينا خوك ووليدو حين يكونوا معنا هنا في الوسيط. وان شاء الله بالوسيط تاعنا نلقاو حل وما تخافيش. هذا اللي ضربها هو اللي راح تجيبونه. واش رشدي خايف منه يا ودي ما تخافش. فنحطهم في التلفزيون، نحطهم direct. لازم ابعتوهم لنا. بعد الفاصل انا عاودنا ولينا ومعنا هنا محمد، عمته سعاد، والوسيط الخير شاب رشدي. محمد وش بيك مع سعاد؟ Bon السلام عليكم. المشكل تاعي مع هذه c'est que كانت ساكنة في عنابه، مات راجلها ربي يسهل عليها على كل حال. جات لهنا للجزائر طمعت لي في الورث، وعلى كل حال باش نكونوا في الصورة الورث هذا كاع les appartements بالكرارس بالفيلا راهو كاع على اسم سعاد. انت كاينه منها جاي ليك في الليل، انت des fois تقعدي ب3 ايام 4 ايام ما تاكليش، تحشمي تطلبي صح. كنتي جيعانه في الدار شتي طبطيب، جاليك هدايا وصحبه كان جا المهم طبسي هذاك حمر كبير فيه les côtes فيه الدجاج فيه les frites. المهم جاليك طبطب لك، قال لك عمتي هاك انت شفتي شغل واش قلتي لنا témoignage تاعك، قلتي شفت الجنة. Après قلت له انا ما ناكلش وحدي، ياكل معايا وليدي. دناك دفعك قبضها، قال لك ياكلوها les rottweilers حاشاكم وما تاكليهاش انت. كاينه منها؟ لا قولي كاينه منها. كاين منها. هنا ما تحشمش على اصلك، ما تحشمش انت زعما عندك القلب وراك تهضر وعندك l'audace راك تهضر فيها normal كاع نهضرها. وراك عايش انت في غابه في la jungle، وراك عايش برك من واسمع واش من planète خرجت منها. ما تحشمش انت، عمتك دير لها هكذا. اي عمتك اي دمك الدم اللي راه اسمع الدم اللي راه في le corps تاعك راه في le corps تاعها. ما نستعرفش بها وماشي تالي تجي تقول لي واش ندير. نقول لك حاجة ما شوف الهضرة مع باباك، روح جيب باباك. ماشي مشكل. الله يحفظك. صح. ثم انت يا البارح تهضر لي هضره تقول لي حنكرم لك باباك، واليوم تجيب تكرم. هذا تكريم هذا. روح برك روح جيب باباك. روح هذا تكريم. وين نروح؟ روح برك روح يا وليدي في البلاطه هنايا عندك الزهر. روح طالبنا روح عندك الزهر. بعد الفاصل انا عاودنا ولينا الحاج عبد الرحمن وهنا وليدو محمد، العمه سعاد، ورشدي الوسيط تاع الخير. سعاد خوك هكا خليتيه؟ لا ها؟ خليتوش هكذا. كيفاش كان؟ كنلبس عليه. محمد حبيت تسقسيك، باباك ما كانش هكا، كيفاش حتى تبدلت حياته؟ طلعت له la tension. علاش طلعت له la tension؟ كيفاش؟ من هذه. من هذه؟ ماشي منك par exemple؟ كيفاش؟ ماشي منك طلعت له la tension؟ جاب لي ربي منك. كيف؟ حسن الفاظك. اقسم بالله. شكون هذا؟ جاب لي ربي منك راني نقولها لك. حسن الفاظك. عم بالك راني مقادرك. فاش وصلتوا الحالة هذه؟ ومن بعد ما تقادروش، هي ما تقادروش واش راح دير؟ حاجة برك كي قلت لي الورث كلش راهو ليا. صح معليش. حاج عبد الرحمن وليدك محمد عطالك ورقة سنيتها. الورقة تاع العسكر. ورقة تاع العسكر كيف سنيتها بابا؟ خاطر هو كبير باش ما يروحش العسكر. صح كيف سنيتها بابا؟ ها؟ كيف سنيتها؟ كيفاش كليتها؟ كيف سنيتها؟ كيفاش مكباعي. كيف؟ مكباعي هكا. فهم دوكا رشدي. دار لهم هذه في هذه شلباله. بيني وبين روحي هذه. بينك وبين روحك. بينك وبين روحك، وهذا ثاني يحترميه في الزنقة ثاني. كيفاش؟ هذا ثاني مسكين يحترميه في الزنقة. بزاف. ما بقالوش بزاف. وما على بالك باللي تا واقيلا انت غدوه تروح وما يبقاو. تتسبق. تتسبق ان شاء الله. وعلاش؟ بصح ما نموتش ب la façon، بصح ما نموتش ب la façon هذه ديالك. تكون دايرها مليحة باش تروح سوا سوا. سعاد بدون اطاله معليش عندك بزاف ما شتيش خوك. خليني اروح. غير ريحي فم كيما راكي. لا غير خليها تريح، غير خليها تريح كيما راك. لا غير خليها تريح كيما راك. اسمع اي والله سعاد نكسر لها رجليها. ما عندك. غير خليها تريح كيما راك. كسر لها رجليها توشيها. لا بعد ابي غير نهضر معاك. توشيها بعد ايه توشيها استنى توشيها بعد ابي الله يسترك بعد توشيها على عود راجل توشيها. الله يرحم بابك روح. نقطة نظام. توشيها ما تحشمش. ما تحشمش. كيفاش؟ نقطة نظام. ما تحشمش واش؟ ومن بعد واش كاين؟ خلي ابي خليه وشنو؟ روح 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 يرحم بابك. خرجوا عليك. ريحي اختي ريحي مع اخوك، ريحي مع اخوك، ريحي مدام، ريحي اقعدي معاه، ريحي مدام، ريحي خليها تشبع اخوها هذا بزاف. مشتوش خويا العزيز. بك محمد قلت لك محمد ماشي محمد. واش كاين؟ اختك انا، اختك انا. واش كاين؟ واش محمد؟ واش سعاد؟ يا حقار. يا ودي هذا نقول لك واحد الكلمة، قسما بالله normalement يحطوها à poteau والله العظيم. Normal. والله غير à poteau ويتيريو عليه. هذا مش بنادم هذا، والله ما بنادم. شو باباك اش ردوا؟ سعاد اقعدي شوية منا هذا الناي. خلي وسيط الخير، ريح وسيط الخير انت تقعد في وسطهم. ما تخافش. رشدي دوكا انت راك تعاوني فيه، قول له باللي اختك سعاد في البلاطو، اهضر معاه. يا الحاج يا الحاج، قول له وليدك خداع، وليدك vrai خداع و vrai escroc. Voilà. مترو واش من مترو؟ ماشي مترو، escroc. مترو باش دخل مترو كيف ما نقول. يا دي بابا وروح. ما تديش بابك، خليه دي بابا وروح. دي بابا وروح، ما تدخلش روحك، ما تدخلش روحك يا بابك، ما تدخلش روحك. ندي بابا وروح، ندي بابا وروح، ندي بابا وروح. وين تدي بابا؟ ندي بابا وروح، تدي بابا وروح، تدي بابا وروح. غير بعدهم طريقي. انا ما بعدش من طريقي، بعدهم طريقي. انا ما بعدش من طريقي. خفت نكشفوا الحقيقة، خفت نكشفوا الحقيقة، خفت نكشفوا الحقيقة. لا لا نكشفوها اليوم. لا لا ما بابا وروح. بالريقه بالريقه، ماشي بالريقه انت، قالوا بالريقه. نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك. ندي بابا وروح خويا، معليش ندي بابا وروح، ندي بابا وروح. بكري هذه تاع ندي بابا وروح، ما قال لك انت تدي باباك وتروح، دي روحك وروح. ندي بابا وروح. خليه خليه خليه، صح اقعد. نقطة نظام، نقطة نظام، نقطة نظام. شاك دير تصوتي وحدك. عياني. C'est bon، ريح تما كيما راك، ريح. نقعدو غير نكوبيو حنا دوكا على جالو مخرج، ما قعدتش غير نكوبي هنايا. اما محمد ابني وراك يا ابني. لا لا ريح بابا وروح، ريح يا ابني. محمد وليدي وراك. بابا وروح، ريح. نوض. على بالك. يا رشدي خويا، حبس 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 حبس، ما كاين والو، ما كاين. يا ودي حبس يا رشدي، ما هذه غير الكاميرا المخفيه الورث يا رشدي. علاش يا خويا علاش؟ نحيو جدو حسن معروف، فهمت كيف؟ مع l'équipe مستر ابي ثاني ما نحكيوش عليه، راه غير خرجنا في الخلايع. خونا ثاني اللي لعب على ال moral، اخت سعاد ومحمد ثاني. نقول ثاني قناة البلاد يعطيكم الصحة على هذا الانتاج هذا، وصحة رمضانكم وصحة عيدكم، والشعب الجزائري كله خوتنا راه نقول لهم صحة رمضانكم، صحة فطوركم. حبس ما تصابي هاك بلاد تيفي، جدو حسن مديقيزي هب العباد باد باد بلاك تراطي، كاميرا كاشي وفي البلاطو رايدي القار، معانا ديفولي يشوفوا زومي، قاعدة ولعبة حكاية الورد شعلت النار نار نار.